مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها للعشوائيات المصرية، هذا الملف الحساس الذي بقي مفروضا على أرض الواقع، ولم تشأ الحكومات الفارطة أن تتدخل وتعالجه من جذوره. ولكن في السنوات القليلة الفارطة لاحظنا تطورا في مساعي الدولة المصرية للقضاء على هذه الظواهر السلبية. ولعلمك عزيزي المشاهد، فلقد وصلت نسبة العشوائيات داخل الحدود المصرية في المناطق العمرانية حوالي 40%، وذلك وفق السلطات الرسمية المصرية. وبالتالي هذه النسبة تدل أنه يوجد كيان مستقل داخل الدولة، يعني هنالك دولة من العشوائيات داخل الدولة المصرية، وهذا يعيق تقدمها ويساعد في انتشار الجهل والفقر والفوضى، حتى إن المرافق العامة الأساسية التي يحتاجها هؤلاء المتساكنين سوف يجدون صعوبة بالغة في الحصول عليها، مثل مياه الصرف الصحي، مثل مياه الشرب، الكهرباء، حتى مواصلات النقل العمومية مثل القطارات وحتى الحافلات لا يمكنها أن تدخل إلى هذه العشوائيات. وبالتالي هذه العشوائيات هي وكر للتخلف ولإعاقة النمو الاقتصادي للدولة المصرية ولتخلف الأجيال. وكما نعرف أن هذه الأحياء دائما يكون فيها ظواهر سلبية مثل البلطجة ومثل العديد من المظاهر الأخرى التي تدل على أن الأجيال القادمة سوف تنشأ في محيط غير سليم. والدولة المصرية تراهن على تغيير هذا الواقع عبر مشاريع ضخمة وعملاقة سوف أقدمها لكم بالصوت والصورة. كل هذا وأكثر بعد هذا الانترو. وننطلق بمحافظة القاهرة. ولعلمك عزيزي المشاهد، فإنه من المقرر في هذه السنة أن يتم إعلان أن القاهرة خالية من العشوائيات تماما. أعرف عزيزي المشاهد أن هذا يبدو صادما لك، خصوصا وأن مشهد العشوائيات داخل القاهرة ارتبط في مخيلة كل المصريين وكل العرب عموما عبر الأفلام التي كانت تبث والعديد من الوثائقيات والصور التي انطبعت في ذاكرة المواطن العربي. ولكن سوف أقدم لك هذه المشاريع التي سوف تقضي على هذا الانطباع. وننطلق بمشروع الأسمرات، وتم تدشين هذا المشروع في سنة 2016 ووفر في مرحلته الأولى والثانية أكثر من 11,000 وحدة سكنية. وانتظرنا إلى سنة 2020 حتى يتم بناء الأسمرات 3، وهذا وفر أكثر من 124 عمارة بطاقة استيعابية تصل إلى 31,000 وحدة سكنية. وهذه الآلاف من المنازل ساهمت بشكل كبير في استيعاب سكان العشوائيات التي تم القضاء عليها، وبرزت هذه الشقق كبديل للمساكن التي تم هدمها. كنا بنتعاير بيه قبل كده، يقول لك شوف المصريين، شوف شكلهم عاملين ازاي، شوف فقرهم عاملين ازاي، انتوا كده بتأجلوا التطوير 100 سنة. لن اسمح ابدا ان احنا نهد بلدنا ونضيعها كده. بس احنا ما خدناش اجراءات حادة من غير انذار، لا احنا قايلين الكلام ده من 3 سنين. ده تكليف للحكومة وتحدي للحكومة واختبار للحكومة. احنا نجري ونبذل كل جهد عشان نحقق لكم، لان ده دورنا وده شغلنا، وانتم كلفتونا بالمهمة ديت. ان شاء الله هنشيل وهنعمل مكانها، مش هنضيعهم.
لم تتوقف الجهود المصرية في هذا الحد، بل امتدت إلى بناء مدينة معن، والتي فيها أكثر من 102 عمارة، والتي يبلغ الطاقة الاستيعابية الإجمالية في هذه المدينة سواء في مرحلتها الأولى والثانية أكثر من 22 ألف شقة أو وحدة سكنية. وتم تدشين هذا المشروع في سنة 2021، يعني في هذه السنة. ليه احنا كده؟ طب ما اتعملش ده من سنين طويلة فاتت ليه؟ طب واحنا هنفضل سايبين نفسنا كده؟ ويفضل احنا حياتنا وحياة ولادنا؟ لا مش هينفع. مش عشان حد يقول علينا ان احنا قليلين، لا، لان احنا ما يصحش، ما ينفعش. وكذلك امتدت الجهود الإصلاحية لبناء مدينة أهالينا سواء في مرحلتها الأولى، والتي فيها أكثر من 25 عمارة، كل عمارة فيها 12 دور، وتم تدشينها في سنة 2018. وامتدت المرحلة الثانية في سنة 2019 حيث دشنا بناء أكثر من 34 عمارة كالعادة بحوالي 12 دور لكل عمارة. وهذا المشروع يعتبر كذلك نموذجا يحتذى به في بناء المدن والمناطق السكنية من حيث التخطيط العمراني، من حيث التنظيم، من حيث العديد من الضروريات للرفاهة الاجتماعية لكل سكان الدولة المصرية. كذلك وجدنا أحياء كاملة تم بناؤها في هذه الفترة لسد الثغرات ولتوفير السكن اللائق لمن تم هدم منازلهم في إطار هدم العشوائيات وما إلى ذلك. ومن أبرز هذه الأحياء نجد حي المحروسة، وفيه مرحلة أولى ومرحلة ثانية، ومجموع وحدات السكنية التي تم بناؤها فيه أكثر من 24 ألف وحدة سكنية، وتم تدشينه في سنة 2018. بيعايرونا بفقرنا، بس أنا مش هسكت. لا والله، 50% من مساحتك يا مصر عشوائيات. كلموا على العدالة الاجتماعية. ناس مرمية كده ويصوروه في التلفزيون ويقول لك شايف المناطق، شايف مصر فين الحكومة؟ فين الدولة المصرية؟ بيعايرونا بفقرنا، بس أنا مش هسكت. لا والله. كذلك تم تطوير منطقة تل العقارب بالروضة السيدة في سنة 2019، وتم بناء 16 عمارة سكنية بإجمالي 198 وحدة سكنية، بالإضافة إلى بعض المشاريع الأخرى داخل القاهرة. ولكن هذه صورة عامة والتي تبين أن القضاء على العشوائيات تقريبا وصل إلى مشارف نهايته، وبحول الله سيتم إعلان القاهرة منطقة خالية من العشوائيات في هذه السنة. وننتقل إلى منطقة الإسكندرية، وهي ثاني أكبر محافظة من حيث الثقل الديمغرافي في الدولة المصرية. وننطلق بمشروع بشائر الخير في نسختيه الأولى والثانية والثالث. وننطلق بالنسخة الأولى والتي فيها 34 عمارة تم تدشينها في سنة 2016 بتكلفة إجمالية 1,200,000,000 جنيه مصري. وتواصلت هذه الإنجازات العملاقة في سنة 2018 ليعلن عن تدشين بشائر الخير 2 وبتكلفة إجمالية حوالي 1,500,000,000 جنيه مصري، بالإضافة إلى أنه سيوفر حوالي 37 عمارة سكنية. وأخيرا وليس آخرا نجد بشائر الخير 3 والتي تم تدشينها في سنة 2020 وتم بناء أكثر من
عمارة داخلها، وهذه المنطقة السكنية تعتبر من أضخم المناطق السكنية في جمهورية مصر العربية التي خصصت من أجل التعويض عن المناطق العشوائية. وستوفر بشائر الخير 3 لوحدها السكن لأكثر من 50,000 مواطن، وهذا ليس بالرقم الهين ويجب أن نقف عنده، خصوصا وأن مشكلة العشوائيات موجودة في كل دول العالم، في فرنسا، في أمريكا، في روسيا، في بريطانيا، في غيرها، ولكن لا نجد مشاريع عملاقة حقيقة مثل ما يتم الآن داخل التراب المصري، خصوصا وأن هذه الدول لا تتعامل بجدية مع هذه الملفات، بينما نجد أن الدولة المصرية المحسوبة على دول العالم النامي تقوم بجهود جبارة في هذا المجال. لذلك يجب أن نحيي الجهود المصرية، ولنا الفخر أن يكون لدينا دولة عربية بحجم هذه الإنجازات. انت بتدي للمواطن ده اللي كان قاعد في امر انت ما تتخيلوش واكيد ما ترضاش بيه، بتديله شقه من دي بعفشه. طب ده حد في العالم عمله غيرنا؟ لا والله ما حد عمله غيرنا. ولا يا دكتوره؟ لا صح، والله ما حد عمل كده في العالم غيرنا. انت بتتكلم في 250 ل 300 الف اسره، لو ضربت في المتوسط 5 احنا بنتكلم في 1,400,000 1,500,000 ونص. بنحول حياتهم الى شكل يليق بيهم وباولادهم. وبعد كده مش بتقولوا عايزين نعالج الجهل والتطرف والعادات اللي مش مظبوطه طب ما هو مش هيتعالج، هو كلام نقوله، ممكن نقول عناوين تقولها. مش انسى يعني اشكر البنك الاهلي والمساهمات اللي في بشائر الخير وكل اللي تقدم وساهم في هذا المشروع. وننتقل إلى محافظة بورسعيد، وهذه المحافظة هي أول محافظة مصرية تعلن أنها خالية تماما من العشوائيات، وتم القضاء عليها بمجموعة من المشاريع السكنية الضخمة، وعلى رأسهم تطوير منطقة حظائر أبو عوف، والتي تم تدشينها في سنة 2019، والتي تم بناء فيها أكثر من 22 عمارة و176 حظيرة، بالإضافة إلى تطوير عزبة أبو عوف نفسها منذ سنة 2017، والتي شملت بناء أكثر من 40 عمارة سكنية بطاقة استيعابية حوالي 4,000 مواطن مصري، وهذا ساهم بدرجة كبيرة في تخفيف العبء وفي القضاء على العشوائيات المصرية وتنظيمها داخل هذه الهياكل. وعند الحديث عن محافظة بورسعيد لا يمكن أن نغفل منطقة القابوتي والشهرة التي نالتها مؤخرا، وكيف تحولت من منطقة حقيقة في قمة العشوائية وفي قمة التخلف وما إلى ذلك إلى منطقة حضرية. وتعتبر هذه المنطقة من أبرز الرموز ومن أبرز الأمثلة على النهضة العمرانية التي تشهدها الدولة المصرية. وننتقل إلى محافظة دمياط، والتي شهدت في سنة 2020 تدشين مشروع مهم، وهو تطوير شمال وجنوب منطقة الصيادين برأس البر، وهذه المنطقة شهدت بناء أكثر من 500 وحدة سكنية، وكان لها بالغ الأثر في تنظيم المشهد العمراني في هذه المنطقة وفي الحد من زحف العشوائيات. وكذلك شملت الإصلاحات محافظة البحر الأحمر، وتحديدا تطوير منطقة عشش البلد برأس غارب، والتي شملت بناء أكثر من 500 وحدة سكنية من أجل القضاء على العشوائيات التي تتمركز في هذه المنطقة. اللي انتوا شايفينه قدامكم ده اللي هو المباني دي اللي قدامكم دي على الخريطة، اللي هي عبارة عن سنين طويلة بدون تخطيط وبدون ترتيب، الناس بنت زي ما عايزة وبقت عايشة بشكل صح. ولا يمكن أن ننسى مساكن الروضة بالغردقة، والتي تم تدشينها في سنة 2018 ووفرت 30 عمارة سكنية، وهذا يدل أن
هذه المنطقة من محافظة البحر الأحمر هي منطقة حيوية وجاذبة للسياح وما إلى ذلك. لذلك يجب أن يكون المظهر العام لهذه المدينة سليما ولا يثير انتباه السياح بطريقة سلبية وما إلى ذلك، وحتى أن الحياة لهؤلاء المواطنين ستكون أفضل بفضل هذه المشاريع، والتي لطالما قدمت العديد من المشاريع المماثلة مثل مبادرة حياة كريمة، والتي خصصت فيها كل الإنجازات التي يتم بناؤها في مجال تطوير العشوائيات وفي مجال الإعمار والإسكان وفي مجال القضاء على الفقر والخطط وكيف وصلت إلى مستوى متقدم وما هو الهدف الأسمى من هذه الخطة وكيف تعتبر مصر نموذجا ليس فقط في العالم العربي بل في العالم بأسره. وسوف تجدون رابط هذه الحلقة في صندوق الوصف، وكذلك سوف تجدونها في نهاية هذه الحلقة. ونمر الآن إلى المشروع التالي في هذه المحافظة، وهي محافظة جنوب سيناء وتحديدا منطقة الرويسات، والتي تم بناء فيها أكثر من 30 عمارة وتحديدا 31 عمارة، وكذلك ستكون الطاقة الاستيعابية لهذه العمارات بالمئات. وهذا يدل أن التطوير ليس فقط في المحافظات الشمالية بل يشمل كذلك العديد من المحافظات وتقريبا كل المحافظات داخل الدولة المصرية. وننتقل إلى محافظة المنيا والتي تم تدشين فيها أكثر من 890 وحدة سكنية، وذلك في سنة 2019. وهذه الشقق موجودة في منطقة محفوظ في محافظة المنيا. بالإضافة إلى كل هذا نجد محافظة أسوان والتي فيها مشروع مهم، وهو إحلال وتجديد المتساكنين المغتربين بالنوبة بحوالي 779 مسكن، وتم تدشين هذا المشروع في السنة الفارطة. ومنطقة الصحابي والتي تم تدشينها في سنة 2019 وتوفر السكن لأكثر من 1000 مواطن مصري. وننتقل إلى محافظة السويس وتحديدا منطقة عزبة الصفيح والمنطقة اليهودية، والتي تم في سنة 2020 تدشين أكثر من 330 وحدة سكنية بهذه المنطقة، وذلك في سنة 2016. ليس هذا فقط بل كذلك هنالك محافظة سوهاج والتي فيها منطقة السماكين، وهذه المنطقة شهدت تطويرا مهما حيث تم بناء 221 وحدة سكنية وتم تدشينها في سنة 2018، وستوفر السكن لأكثر من 1100 مواطن مصري، بالإضافة إلى مشاريع ضخمة متنوعة في كل المحافظات المصرية. ولا أريد أن أطيل هذه الحلقة أكثر فأكثر، فيمكنكم الاطلاع على هذه المناطق في صندوق الوصف. ولا أريد أن تكون هذه الحلقة مجرد استعراض بل ستكون كذلك تحليل، فهذه المناطق التي تم بناؤها الآن سوف تكون هي البذرة التي يتم رميها تحت التربة وسوف تسقى بعناية حتى تزهر ثم تعطينا الثمار، وهذه الثمار سوف تأتينا بعد 10 و20 سنة منذ الآن، لأن أطفالنا سوف ينشؤون في محيط سليم، وهذا هو الأهم. يعني الأطفال سوف يكونون محظوظين وسوف تتوفر لهم الفرصة والظروف الجيدة للدراسة وللتطور وتحقيق أحلامهم في المستقبل. كل هذا بفضل الجهود المصرية الخالصة في التخطيط في رصد الميزانيات. وعلى ذكر الميزانيات فهذا المشروع في جزء هام من تمويله متأتي من المدن الضخمة التي تم بناؤها داخل الدولة المصرية والتي تعتبر في شكل استثمارات عقارية مهمة. فمثلا مدينة العالمين الجديدة والعاصمة الإدارية الجديدة، وكذلك مثلا مدينة السلام والتي اعتبرتها العاصمة الاقتصادية والتي خصصت لها حلقة كافية وشافية عن جدواها وعن أهميتها وما إلى ذلك.
والتي لاحظت العديد من التعليقات التي تهاجم سياسات الدولة المصرية لبناء هكذا نوع من المدن، وأنها سوف يسكنها فقط الفئة المترفة من الشعب، ونسوا وتغاضوا النظر عن العوائد الاقتصادية لهذه المشاريع، والتي كما ذكرت خصوصا في المجال العقاري، والتي درت ملايين الدولارات للخزينة المصرية، والتي استغلت في تطوير هذه العشوائيات. وبالتالي هذه المدن الجديدة سوف توفر العمل، خصوصا وأنه لن يشتغل فيها فقط علية القوم، بل سيكون هنالك جزء هام لمتوسطي الدخل ولمحدودي الدخل، فمثلا أعمال المقاهي، أعمال المطاعم، حتى أعمال بناء هذه المدن سوف تقوم بها الفئات الكادحة. لذلك أقول أن هذه المشاريع التي يتم بناؤها من أجل المعدمين داخل الدولة المصرية هي نتاج مشاريع أخرى ضخمة، يعني هنالك نسيج متكامل ورؤية متكاملة من أجل تحقيق النهضة والنمو على كافة الأصعدة ولكل شرائح المجتمع المصري. لذلك أنا أشجع مثل هذه المبادرات، وبالتالي هذه المشاريع المتعلقة بالفئات المحدودة داخل الدولة المصرية هي نتاج رؤية كاملة ومتكاملة للدولة المصرية من أجل النهوض بجميع فئات المجتمع والنهوض بالدولة المصرية لتصل إلى المرتبة التي تستحقها. والجدير بالذكر أنه يوجد في بعض هذه المشاريع الإنشائية معاليم محددة رمزية يدفعها كل من ينتفع بمسكن داخل هذه العمارات، وفي الحقيقة هنالك متساكنين يأتون من مناطق حيوية وحساسة داخل الدولة المصرية، وعلى رأسهم مدينة الفسطاط، والتي تعتبر أول وأقدم عاصمة إسلامية للمسلمين، وتم بناؤها على يد عمرو بن العاص، وعمرها الآن 1380 سنة، وهي أقدم حتى من مدينة القيروان والتي ذكرتها في الحلقة الفارطة، ولقد ذكرت أنها تعتبر رابعة الثلاث، ووجدت بعض التعليقات التي تعترض على هذه التسمية، معتبرة أن مدينة الفسطاط لديها أهمية كذلك ويمكن أن تزاحم القيروان. في الحقيقة هذه التسمية اللغوية هي فقط من باب التأكيد على أهمية المدن، وكل المدن العربية الإسلامية حسب اعتقادي لديها أهمية بالغة في كل فترات الفتح الإسلامي للبلدان العربية، وهذا لا ينتقص شيئا من قيمة مدينة الفسطاط. وللتأكد من معلومة مدينة رابعة الثلاث يمكنكم كتابة في الجوجل أو الجوجل رابعة الثلاث، وسوف تظهر لك في كل نتائج البحث مدينة القيروان، لأنها لديها أهمية استراتيجية بالغة. وفي الحقيقة أهمية القيروان لا تقل أهمية عن مدينة الفسطاط المصرية، وهذا لا ينقص شيئا من قيمتها، خصوصا وأن مدينة الفسطاط شهدت قيادة لا يمكن أن ننكرها ودورا محوريا في نشر الرسالة والدين الإسلامي في كامل أرجاء المعمورة. ليس هذا فحسب، فما يميز مدينة الفسطاط حتى عن مدينة القيروان أنها فيها بعد للدين المسيحي، وذلك بتوفر العديد من الكنائس، ومن أبرزها مارا جرجس المجاورة وهي كنيسة معلقة، ولا ننسى كنيسة أبو سراجة التي شيدت فوق كهف الذي لجأت إليه العائلة المقدسة خلال رحلتهم إلى مصر. بالإضافة إلى هذه المدينة التاريخية المهمة في تاريخ مصر وفي العالم بأسره، نجد سور مجرى العيون، وهو سور تاريخي شاهد على تاريخ ضخم انطلاقا من تأسيسه في وقت القائد العظيم صلاح الدين الأيوبي، مرورا في القرن الرابع عشر بالملك قلاؤون والذي طور في هذا السور. كذلك امتد تطوير هذا السور إلى السلطان الغوري، وهذا السور يحكي تاريخ مصر الممتد على 8 قرون، وهذا الجسر لوحده يعتبر
أقدم من أمريكا نفسها حتى تعرفوا أهمية هذه المنطقة. والآن الدولة المصرية تنفض عنها الغبار وتقوم بجمع الفضلات من حوله وتهيئة منطقته، ويعتبر هذا المشروع قيد الإنشاء والممتد على مساحة 95 فدان تقع خلف السور في نفس المنطقة التي تم نقلها لمدينة الروبيكي. وسيتم بناء الأسواق على الطراز العربي الإسلامي القديم تماشيا مع القيمة التاريخية للموقع للجذب السياحي وبنائها على الطراز القاهرة القديمة، وإحياء صناعات مهمة مثل صناعة النحاس والخيامين والذهب وما إلى ذلك. وسوف يتم تشييد قاعات السينما ومسارح وحدائق ومطاعم مصرية، وسوف تكون هذه المنطقة منطقة جذب سياحي. وأرجو أن أكون قد وفقت في نقل الرؤية المصرية لبناء العشوائيات وتكاملها مع الخطط في مجال السياحة وفي مجال الإعمار وتداخل المشاريع المهمة مثل بناء المدن المليونية مثل العاصمة الإدارية والعالمين وغيرها، وكيف هذه المشاريع لديها روابط متصلة فيما بينها وهدفها الأسمى هو النهوض بالمواطن المصري. أرجو أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وموعدنا كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش. يا ترى ما يستحقش مننا بلدنا مصر ان احنا نستحمل شوية عشان نشيل الكلام ده من حياتنا؟